سلام كمي صنحو كبرات تخاتلته نلامسون مشات 13 تقمت 2025 زتدالو حدش زيناتات حيزلكم قريب الله مكتتالكم يعدم فلما كندبتاتو بريزيدنت امريكا دونالد ترامب لومن اب تيل افيف امريحو ابارلمان اسرائيل زهابو مغلص زملكاتن ኢትዮጵያ ንምፍራሕ ፕሬዝዳንት አልሲሲ ዘሃበቶ መልስ ዝምልከትን ሰቅታ ኤርትራ ዲፕሎማሲ ክትበል ሎም ኤርትራ ዘውፀቶ መግለጽ ዝምልከትን ኣብ ክልል ቤንሻንጉል መጥቃዕቲ ከም ዝተፈጸመን ማሊ አሜሪካውያን $10,000 ከኸፍሉ ከም ዝወሰነትን ዝብሉን ካልእን ዝሕብር ዝርዝር ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ነቻነልና ሰብስክራይብ ብምግባር ክሳብ መወዳእታ ክትከታተሉና ብኽብሪ ንዕድመኩም إذن معكلاي مبرق تاريخه معلتي كبل بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب تزاريبو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب لوما أبارلمان إسرائيل أبزس معمدرة إذن معكلاي مبرق تاريخه معلتي إلو حماس عسرا بقتا جوز تتحسب بعد حرم مفتوحو وكلت ترامب أمدرخ بايتو مدرب زهابو الأوان دويلام تقعيد هبامولو إسرائيل شحن شعات 168 فلسطيناويان اسرات كم فتحت وانت قاليسو ترامب ابزهبو مجلسي حدا ابال بايتو تقاوم اسرائيل نفلسطين كم هاجر افلطو هبكا زبل صحف العلو مدرة بريزيدنت نحر دقاي تقاريصو نيرو يتتقاوم بوليتيكينيا افو غباي أمير هنا نتبايتو سرعت كخبر دحرم الزازيو كابت بايتو تقاليو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نقدم سر بنجامين نتانياهو بمنقاد زي تلمدت تبع زلو سب إلو ترامب أمانقو حماس إسرائيل نزكي دردر زمتاتشوا هاجرات عربونا مسكينو بحبر بمسرح أبعاوتا مزجيبهم كبل ات بريزيدنت تزاريبو ترامب إز ورقاو زمن إسرائيل كبرس تزاربا خوينو ملأت الزوبا ورقاو زمن الله إلو ترامب وسيخو وندحر خلت تزسكعك عمتات عسرا جاقانو جوز تتحزو مسدرابيتهم تراخيبهم اللو ريسانايتهم استرفو عسران شمانتو جوهتات بسلام كملاسي إلو نتانياهو أب كرمة ترامب بايتو بزسمع مدارة دما بدقف من محدار ترامب مسهاجرات عرب زلنا ركب توعي كان قبروينا إلو مالي أمريكاويان $10,000 كخفلو وسينا من محدار ترامب قبل على زيقاتات نزاقمت وتمساسة للتقلب مملاس نابتا معرب أفريقاوي تاقر زبزحو أمريكان زيقاتات ننقدن تريزمن فيزا كساب $10,000 زبزح كفليت كهلو مخانو مالي أفليت الله أمالي زركب إنباسا أمريكا بعرب أبزهابو مجلسين اتنى أمريكا مجلسين ندب أمريكا محلاو زعلمة تراي مخانو بمحبار نت بمنجست مالي استوسد تمساسال وسانة كريتا أو جاليس الله من يسرو تقول مالي بسنبت أبزهابو مجلسي اتنى أمريكا كفليت بحد وجن كم استجبرن نزيجات أمريكا تمساسال برنامج فيزا متأتاو عدلاي منبارو تقيسو أمانغو خلتين هاجرات نسان حزم دنا كب مبالا بسر حلو زل أوان أمانغو خلتي وجان زي مكداو كفتر زخال ناي فيزا وسانتات مخصاتو زت حساس مخانو زنقر وجنات نا أمريكا بريزيدنت دونالد ترامب بتوسانة حقوس كم زي كون أنا سيرام الله معرب أفريقيا تهاجر مالي نبتا هاجرنا مبصح وين مسرح بزقشو أمريكاويان زيقاتات $10,000 كفلت فيزا ختقبر زو سنة له مخنيات وشتاو بوليسي أزرقاقز أو زي كونا بمنصر نايت أمام محدار ترامب سترعي ناي فيزا بوليسي نمبلاس مخانوان ناي تهاجر سبسلطاناتي قلسو كالوت هاجراتو ناي مالي سقومتا كسعبا أقداس مخان زقلسو منشتات أمريكا ناب هاجران زاقت وقنات تراي أكابي داخت حزوم كم زي قبا زي قاتاتان أبكالي هاجر كخدون كاللوان تمساسال بدهو كاقات امام كم زاد اللوان اتو منشتات وسيخوامي نقرو أمريكا أبتعت دونالد ترامب كتن محادر كابت الجمر أبستفلالي بوليستات لو تكام استخير زفلات كوينو أبقوداي فيزان إميغريشنن بفولي عبيت لوتات مقتامومن اتلوتاتو ناب أمريكا نزاقت تبسب زقبر ناي فيزا كفليت مخانو وني تكاس أب كل بينشانغول متقعت كم استفزمت قاليسو أب كل بينشانغول أبتركب بربر تباهيلات صوع كتما متقعت تفصيمو اتا ختما أبز حلف أواناتهم بترقاقام قداي كتكون مصنحة زحبر وقنات كرم زنا حج حدش متقعت ناي بارع متقعت وريدوا من باروان يحبرو نايت متقعت كان توقاسو خوين زولو أب كل أوراميا زنتف جنبار حارنوت أوراما مخانو زحبرو تمنشتات اتا حيلة حالفنت كسكام كم زقباء حابيروم اللو بتم عطوق استقاصل بيت صحفت ناي سلف بلصقنا مخانون ناي تخلل بيت فردوان أكل ناي تعنوت كخون كم زخاله
እቶም ጸብጻባት ነጺሮም ኣብቲ ባርዕ 6 ካልኦት ገዛውቲ እውን ከም ዝሓረሩ ዝነገረ ተመግለጺ ካልኦት ብዙሓት ኣባይቲ ብምትሕባር ህዝቢ ነበርተን ክድሕኑ ከም ዝኽኣሉ እውን ተገሊጹሎ ግብጽ ውሕስነት ማያነ መሕላው ኣድላይ ስጉምቲ ክትወስድ ምዃና ፕሬዝዳንት አልሲሲ ንዝሃቦ መግለጺ ኢትዮጵያ መልሲ ሂባትሉ ኢትዮጵያ ግብጽ ውሕስነት ማያነ መሕላው ኣድላይ ስጉምቲ ክትወስድ ምዃና ምዝራባ ነጺጋቶ ኣላ ሚኒስተር ማይ ኢነርጂን ኢትዮጵያ ሎሚ 3 ጥቅምቲ 2018 ናብ ዘውጽኦ መግለጺ ግብጽ ንሩባ ኣባይን ዓቢ ግድብ ህዳሴን በዝምልከት አንጻር ኢትዮጵያ ተገብሮ ዘላ ወፍረ ኣሕይላ ከም ዝቐጸተሉ ከሲሱ ፕሬዝዳንት ዓብዱልፈታሕ አልሲሲ ግብጽ ሃገር ረብሓን ድሕነት ማይ ንምሕላው ኩሉ ኣድላይ ስጉምቲ ክትወስድ ከም ዝኾነት ተማልኣ ጠንቂቁ ነይሩ ነሲዕቡ ኢትዮጵያ ብዝሃበቶ መልሲ ድማ ግብጽ ብዘይ ሕጋውን ዕብለላውን ኣገባብ ንሩባ ኣባይ ክትቋጸሮ ፈተና ቀጺላላ ዝበለ ኮይኑ አልሲሲ ኣብ ካይሮ ዝተኻየደ ሻሙናይ ሰሙን ማይ ኣብ ዝሕለፎ ናይ ቪድዮ መልእኽቲ ግብጽ ኣብ ዲፕሎማሲ ከም ውድብ ሕብራት ሃገራት ዝኣመሰላ ኣህጉራዊ ትካላት ምጽጋዓ ከም ድኽመት ክውሰድ ከም ዘይብሉ ገሊጹ ነይሩ ኢትዮጵያ ኣብ ምምሕዳር ግድብ ህዳሴ ተኸተሎ ዘላ ዘይሓላፍነታዊ ኣካይዳ ግብጽ ኢዳ ኣጣሚራ ከም ዘይትዕዘቦ ፕሬዝዳንት አልሲሲ ገሊጹ ነይሩ ሚኒስተር ማይ ኢነርጂ ኣብ ዘውጽኦ መግለጺ ኢትዮጵያ ናይ ኣባይ ናይ ምጥቃም መሰላ ከም ዘይትገደፍ ገሊጹ ወሲኹ ድማ ዋላ እኳ ካብ ጸላእት ኢትዮጵያ ጸቕጥና ወሰኸ እንተመጸ ምዕባለ ኢትዮጵያ ደዋ ይብልን ኢሉ سقطة إرترا دبلوماسي مخانو منيسر يمانا نصيرو منيسر وصا ጉዳይ ኢትዮጵያ ካልኣይ ናይ ጥርዓን ደብዳቤኡ ናብ ዋና ጸሓፊ ሕብራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬዝ መቅራቡን እቲ ደብዳቤ ሓይልታት ተገደፈን ፋኖን ትግራይን በመዋሃድ ኣብ ሓጋይ 2025 ሰፊሕ መጥቃዕቲ ክፍጽሙ ምዃኖም ዘገለጽ መንባሩ ዝፍለጥ ኮይኑ እቲ ናይ ብልጽግና ክስ ሓባል በልያ ከይተቀደመ ከዛዓይነቱ ምዃኑ ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል ኣብ አፍሪካን ቪውስ ንዝወፀ ጽሑፍ መርኩስ በመግባር ሓቢሩ ሰልፍ ብልጽግና ነትን ነውሕዋን በታሪኽ ዝተሰረተ አረጊት ግዛኣታዊ ህርፋን ተኣሲኡ ወደባት ኤርትራ ንምምላስ ዝዓለመ ቀጻሊ መግለጽታት ካውጽ በመጽንሑ ኤርትራ ሕጋዊ ስጉምቲ ክትወስድ ናይ ብዙሕ ኣካል ትጽቢት መጽንሑውን ዝሕብር ሚኒስተር የማነ እቲ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ መንግስቲ ሕማቆ ንምሽፋን ዘቕርቦ ዘሎ ከንቱ ጠቐነ ምዃኑውን እቲ ሚኒስተር ኣብ ገጻ ትዊተር ኣብ ዘስፈሮ ጽሑፍ ገሊጹሎ ኣላዓለ ምዃኑ ዝተገለጸት ናይ ብልጽግና ክስ ንቻርተር ሕብራት ሃገራት ዝጻባእ ብሓደ ወገን ሓይሊ ምፍራሕን ዝጥቀም ኣብ ፖለቲካዊ ናጽነት ሓንቲ ሃገር ዝኣቱ ምዃኑውን እቲ ጽሑፍ ክገልጽ እንከሎ እቲ መግለጺ ኣህጉራዊ ሕግታት ዝኽልክሎ ምዃኑውን ይሕብር ኣብ ኢትዮጵያ ገዛእቲ ከልዕልዎ ጸንሑ ጠለባት ዳግማይ ብምልዓል ኣብ መንጎ ክልተ ሃገራት ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ እውን ሰላም ዘርግ ዘሎ ናይ ብልጽግና ስርዓት ዝበሎ ተሰልቢጡ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ክስ ምልዓሉ ዝሕንኽ ዝበለት መግለጺ ኣብ ከም ዝመስል ናይ ዕግርግር መኣዲ ኤርትራ ከም ዘይትዕደም እቲ ናይ አፍሪካን ቪስ መግለጻ ነጺሩሎ ኣብ ዝሓለፈ 2 ዓመታት ናይ ጽልእን ዘይምትእማን ወፍሪ ብምክያድ ንቐንዲ መትከላት ኣህጉራዊ ሕግን መትከላት ኩናትን ብድፍረት ብምጥሓስ ኣብ ክንዲ ካብ ጌጋ ምምሃር አንጻራዊ ክስ ክቐርብ መርኣዩ እውን ተሓቢሩ መንግስቲ ኤርትራ ነቲ ኩናት ከባርዕ ዝኽእል ዝነበረ ናይ ብልጽግና ቅኔታት በትዕግስቲ ከም ዝተዓዘቦን ንዘይ ምኽንያታዊ መግለጽታት ካብ ምምላስ ምቁጣቡውን ኣብቲ ሚኒስተር የማነ ኣብ ገጻ ትዊተር ዘውጽኦ ጽሑፍ ሰፈረ ኮይኑ ናይ ብልጽግና ሰልፊ ኩናት ንምብጋስ ውጥን ኣውጽኡ ምንባሩውን ሓቢሩሎ መሪሕነት ሰልፊ ብልጽግናን ጀነራላቱን ሉላውነትን ግዛኣታዊ ሓድነትን ኤርትራ ብግልጽ ዝጸርፍ መግለጽታት ምውጻእ ይቕጽል ከም ዘሎ ዝሕብር እቲ መግለጺ መዓልታዊ ብማሕበራዊ መራኸብታት ዝወጽእ መግለጽታቶም ዝተዋደደ ወፍሪ ምልዓልን ምዝንባዕ ትሕዝትኦ ምዃኑውን እቲ ብተወሳኺ ዝወጽእ ሓበሬታ ገሊጹሎ ህዝቢ ኤርትራ ነዊሕ ናይ ጽንዓት ተመክሮ ዘለዎ ምዃኑ ዝሕብር መግለጺ የማነ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ አንጻር ናይቲ መግለጽታት መልሲ ዘይመሃብ ከም ዲፕሎማሲያዊ ምርጫ ከም ዝወስድዎውን ኣብ ገጻት ኣፍሪካን ቪዝ ዝሰፈረ ጽሑፍ ገሊጹሎ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ሓምለ 2025 ኣብ ዘካየዶ ቃለ መሕተት ብንጹር ኣስፊርዎ ምህላው ዝሕብሩ እቶም ወገናት ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ናይ ውግእ ሸውሃት የብልናን ክብል እንከሎ ኣብ ልዕሊ ናይ ጎራብትና መሬት ነውረዶ ስጋኣት ከም ዘየለ ክንሕብር ንፈቱ ምባሉ ይዝከር ሰሙናዊ መልእኽቲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ መድረኻት ወፍሪ ብሔራዊ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ استراتيجيكاو عقمتات تግራይ بفلاي دما የተወሳነ ዝኾነ ህዝብና ብዘሳተፈ መልክዑ ብድምቀት ክካየዱ ጸኒሖምን ኣለውን
أبزم مدرخات حزبنا أبزن صلاله وحدقاتات بعمقوت زتيو حلواتو زرقاقص لومون كم وترو بحدنت انتقالس مخانو بمرددا حدنتون مشرشار يقبر زلو فرتاتن بصنعات كقالسن وسينو وصيلهم أبزم مدرخات زترأيت ساتفون زحلفو سنتاتن نحزبنا توسخ حرانا زفتره خوينو نتوم هلاوة تግራይን ህዝባን ዘይብህጉ ድማ حمام دحر ኮይኑ ድቃስ ከሊእዎም ይርከብ نزونيو نتز نبرة وفرت أناخيرهم بمقتصال قبل الحزب التجراين والدابتاتون بزلعة درجة ربر بمقبار زركبو من قستي إثيوبيا كم تجرب بحخلاص بهلا نحزب التجراي تأليمهم أبعن كيلون زاتو تألمات تتقيمو قبل الحزب التجراين مريح والدبوح وحاتن كمون شاف بالحق ألسهلا ونازغونا سراوي التجراي سفح وفرس ألمة أبمكياد يركب زوم لأختو تقبلهم فقدو ميديان يوتيوباتن زوعلو زلو تألمات كاب نايت مالك يقوم كي تمهارو مسارح كلهم أنصار تجراي زقنعو حدقاتات كوينهم أبقال ستجراي تسلمنا تبزقدف بهراو كحداتي في السمولو زوم منقستا وسلطان تجراي حيزوم أنصار ربحان لوعلاونة تجراي سروحو كدعات حزد ما نابتا تخكلن يدنبو مستعقبو بواقع فتحي اتجنوسايد استفتصمو حزبي بعصبهم كأمنو توسخت المت أب فتصامي ركبو زوم بمنقست إثيوبيا خونا بعصبات حشاخرو زكاير زلو فرتات حزب تجراي زي جمتهم يكونون حزب تجراي كابتم كروق ألسون بهرتهم أكلات تبجسو أبتم ككايرهم سنة حمد رخات بعمقوت بمزتاي أمريروك كالسون والسينيوم بقت تايخون بتزواري حدنتو نمشر شارز جبر وفرتات النفشلة زنسألالو حدقة برحون متراف استمزابلون استسددون وجناتنا ناب مربتهم كملسو أبتحت تسألا إزركب حزبنا حرك واتس استورر لوعلاونتو كخبرن تحتات النت جنوسايد سفنن زجبرو قالسي كاب زخونه يخون أوان لعلت أنا خيرو كم زغتل بوسانتاتو الرجاجيتيوم ودبنا حزبا ويانا حدنا تجرايون زوم وسانتات حزبنا كفتسمو حزبنا حدنا تو أنا خيرو هلونو كالرجاجت أبز جبرو قالسي مريح الجامك واتسعيوم حزون متكلات أمنة حزب تجراين هو حتن سلام مخانون ناقلتنا من قستي إثيوبيا نت حزب تجراي من تسلام زخفلو زلواجا أمام إذني بمهاب تجراين ما هو أخذ جبرو زلو فري نسمع بريتوريا زباء تجبار بمخانو كاب تجبارو تقطيبو زغط زلو سلاحته وجنوسايد كبكة بزعته وعلم مسيرة نسمع بريتوريا كفت سمي جبا بهرا واحد النت نمو حاس لو على النت زل على ما كبر المجوسن نسواتنا حزباوي ويانا حرنا تجراي